السلام عليكم، معكم جمعية الحي، جمعية المستقبل. راه عندنا اشكال كبير، هضرنا شحال من خطره، سينا ندخلوا كاع على المؤسسات المعنيه، السلطات المعنيه. رانا دايرين معارضة ماشي ضد الاشخاص نفسهم، رانا ضد هذو اللي راهم بيبنوا قدامنا، راهم بيبلعوا علينا كاع. راه عندنا بيبلعوا علينا كاع، صافي ما نشوفوا شمس. déjà راه كاين الغاز هنايا، بيبنوا فوق الغاز وبيبنوا فوق l'assainissement. وراه جا قطع الشجره، جاب معاه poclain، ما معاه لا قوة عموميه لا صوالح، جا قطع الشجرة direct. كنا قادرين نصيبوا خسائر بشرية بلا ما نفيقوا، قادر تطيح شجرة على بنادم صغير يلعب ولا. وزاد قطع الشجرة الزوجة ثاني، مع العلم انه قلنا بلي قارة حتى نشوفوا واش كاين. حنا خاصنا تجي السلطات المعنية ويجي سيادة الوالي direct، خلنا على راسها الوالي، يجي يتدخل في ذا الامر ويشوف لنا حل. دوك كيف تتبني nos terrains تعطيه فوق assainissement؟ رخصه البناء هذه كيف تبني فوق assainissement؟ صافي انا تبلع عليا، تضيق عليا كاع، وتزيد تبني فوقي direct. تما حاوجونا، خرجونا من هذا ال quartier و ça y est. حنا ماناش ضد هذا الناس اللي بيسكنوا، اللي عنده سكن هي له الحق في السكن. انا مانيش ضد اي مواطن جزائري اللي يساهل، باش اللي يستاهل السكن تاعو يدي، بصح ماشي يدي على الحساب تاعي حتى يضرني كاع، يبلع عليا. راهي ذاك تولي tunnel منا، تولي ممر يخوف. انا قادر ما تخرج ما حتى اختي ما تقدرش تخرج، ولا ما ولا مرتي ولا خواتاتنا وعائلتنا، même pas ما يقدروش يخرجوا. déjà راه الغاز هنايا، درك هذا يحفر في الغاز، بوطوات فاني راهم دايرينهم في شحال، يقلع البوطوات ويحفر في الغاز ويحفر في الماء. راها معقده، راها معقده. حنا ماناش ضدهم شخصيا، راها معقدة بزاف. كيفاش الناس كيفاش خممت التخمام هذا؟ كيف خممت التخمام هذا؟ تبلع على واحد على قبل تعطي تحل جماعة بغ كاع من التريسيتي، الغاز، الماء، الضوء، كاع هذا يقلعوهم على قبل يسكنوا اشخاص على 5 سنوات. هذا راه جا قطع هذا الشجرات، ما كان لا autorisation، عنده autorisation مانيش عارفين لا في اسمه لا في اسم مقاول، فهم؟ autorisation جابها هو، راه باقية فيها le 13 تموت. راه في شحال جايبه، قال لك غد باغي باين يقلعهم parce que l'autorisation راه باقية اللي تموت le 13، هذا le 13 تموت. ماهيش في اسمه l'autorisation، ما جات معاه حمايه، ما جات معاه غابات. جا قطع، دراري يلعبوا، طيح عليه، طيح شجرة على واحد قلت له، قالوا له حبس ودي ما تزيدش تقطع الزوجة، هذاك قطعها. قال لك راني باغي نصنع l'assainissement. حنا رانا نسكنوا هنا في الوسط، كي تصنع l'assainissement حنا مين نفوتوا؟ دور خويا filmer، شوف. حنا دوكا كي يديروا قدامنا l'assainissement بالع ما عندنا لا طريق لا والو. دوك يدير لنا l'assainissement، يصنع لنا طابلوات قدامنا، يبنوا، حنا مين نفوتوا؟ ها صنعوا لنا الطريق، صنعوا لنا التروطوار، ها روحوا قلعوا، كاين الغاز كاين الماء، هو غير واحد وحفر وكسر هنا. هذا هما، ها الطريق هنايا تخرج حتى لات. زعما كنا قلنا راه محل النزاع هذا. واه راهي محل نزاع في شحال هذه، رانا من 2019 معاهم هذه. ها والله سي هنا هما راحوا جبدوا الطريق هذه، جبدوها شوية هاك وخلاو منا، خلاو شوية منا، ومن بعد قال لك لا، جاو يبنوا، ما كانوش عارفين كاع بلي كاين l'assainissement هنايا، كاع ما كانوش عارفين حتى جاو يبنوا découvriو بلي كانت كاين assainissement. قلنا لهم بلي كاين assainissement، قال لك لا ما عندنا، ما كاش assainissement منا ومنا. ورينا لهم، قلنا ما هي l'assainissement. عاودوا راحوا داروا un plan clôture. هما كي قسموا هذو les lots، عطاو لهم les actes fonciers بلا ما يديروا permis de lotir، ما كانش عندهم كاع permis de lotir. عاودوا من بعد 3 سنين ولا عاودوا داروا لهم un autre permis de lotir وقالوا لهم تعاودوا تبدلوا l'assainissement وتعاودوا تبنوا après 2 ans ولا 3 ans باش عاودوا ريغلاو لهم ال problème. وذاك راه جاي يقطع اي هكا. السلام عليكم. هذو الناس عندهم استفادوا من قطع اراضي من الدولة وعندهم كاع وراقي، autorisation كاين، تاع les forêts كاين، تاع l'APC كاين، كلش كاين. وانتم كي جيتوا تقطعوا الشجرة عندكم؟ عندنا autorisation، عندنا التسريح، واه لا les forêts تسريح كاين، كلش كاين. السلام عليكم. كلشي في اطار قانون. كل شيء قانون، حتى الوراقي égal، المالين اللوات عندهم livret foncier، عندهم ال carnet، عندهم autorisation، عندهم كلش، رخصة البناء كاينه من كل النواحي.